يا ناس، اذا صار بي شيء بسبب سجاد. وصلنا هسه الى قرطاج لاند، مستعد لكل الالعاب. حتى صعود الفيلة مستعد. عن ويانا مروان من شركة رحله النخبه، بس باعوا اللي وراي سيزر. انت قلت لي سيزر، هذا مو سيزر، هذا كينج كونغ. انا متابع فيلم مال قرد اسمه سيزر. وراح ناخذ تكتات، كل ticket سعره 22، بس باعوا شكله وحجمه. هيا بنا ننطلق. مبينة هي هاي اللعبة الاقوى هنا. نلزم سرى، شو نسوي؟ واخيرا وصل لنا السرى. القيادة الك، اسمن اثنين ويا اضعف اثنين. برشا برشا. هسه بدينا نصعد، يا الله. يا الله. ما متفقين هيك؟ لعد الاصعب شلون؟ مستعدين يا شباب؟ مستعدين. انا ما مستعد للاسف. يعيشوك دور البندقية بالبدايه، بعدين يقولوا لك تعال حبيبي تعال. وصلنا للكبيره. يا يابا، يمكن قلبي نسيناه فوق. للاصعب. يلا، سكنونو لديكم، لا خوف عليكم، بس اذا كل الصعبة لا الشاقة وياكم. السفينة شكلها غريب، فخلينا نشوف شكو بداخلها. هم ازدحام. وشوف هنا أنا طلع متابعني. هلا، من وين؟ من ليبيا. على الراس والله هالليبيا. نوصل لنا السرة بالكوب، وهسه نبدي الانطلاق. انا عبالي تمساح صدق من البدايه. الاجواء رهيبه، بكل مكان تفوت راح تلقى حيوان شكل، تحس روحك بغابه. وعنا عامل، والنوبه سريعه، يعني مو بطيئه ابد. طبلنا المي للهول، تجسيم خرافي. يابا، اهل تونس شنو ذني السهلات؟ نريد اشياء اصعب. هل من منافس؟ شلونك بالطوبه؟ انا بالطوبه افوت. لعوب مو؟ توني كروز العراق. توني كروز، مرحبا. اللي يفوز شو تعطوه؟ ها، هديه؟ انت الحكم؟ يلا، هي الحكم، طيني الكوره. خمس شوتات لازم كلهم؟ ثلاثة؟ يابا، اذا دخلنا ثلاثة نفوز. يلا رونالدو، العوض الثانية. هاي مو خوش سالفة، بس على الاقل واحدة حفاظا لماء الوجه. اخيرا راح ادخلها وعيونكم. اعذروني، عندي اصابة شوية بالركبة، انا اسف. يلا سجاد. الأخيرة، الأخيرة. حط الطوبة البنية. احنا نعتذر، اسفين، مع السلامة. يعني احنا جابنا على الطوبة. امشي اخوي، امشي امشي. الحذاء، صوت الحذاء. الطفل العراقي اللي ما صاعد هاي اللعبة ليه يقول انا عشت الطفولة. لعبة الأحلام. اتحداك تعرف اسم هاي اللعبة. هاي يسمونها نفق العشاق. لعد انت هواي رايح المدينة الالعاب القديمة على القناة. هاي لعبتنا المفضلة، كان اسمها نفق العشاق. وفي هذه اللحظات نتمنى أن ينقص عمرنا 20 عاما ونرجع 10 سنوات للعب هذه الألعاب الجميلة. برشا، عايش عايش عايش. كل هاي الجولات راح تقدرون تعيشوها بتونس ويا شركة رحلة النخبة. رحلة النخبة موجودة وجاوبكم على كل استفساراتكم. شوفكم بكرة، عايشك برشا بالزاف، مع السلامة.